كان يا مكان، في غابة حلوة جنب بحيرة عايشة سلحفة صغيرة اسمها سوسو. سوسو كانت طيبة وبتحب تلعب، بس كان عندها عادة مش حلوة، كانت ساعات بتكذب. في يوم كانت بتلعب مع أصحابها الأرنب والعصفورة، حبت تبان أشطر منهم، فقالت أنا شفت سمكة بتتكلم جوه البحيرة. الأرنب والعصفورة اتفاجئوا وقالوا بجد؟ ورينا. راحت سوسو واخديهم للبحيرة واستنوا شوية، بس مفيش أي سمكة اتكلمت. بصوا لها وقالوا يا سوسو مفيش سمك بيتكلم. قالت سوسو يمكن استخبت. الأرنب والعصفورة حسوا إنها بتكذب. تاني يوم سوسو قالت أنا أسرع سلحفة في الغابة. الأرنب ضحك وقال طب يلا نجري سباق. جريوا، وطبعا الأرنب كسب بسهولة. العصفورة قالت يا سوسو انتي بتكدبي كتير. سوسو زعلت بس ما قالتش الحقيقة. وفي يوم سوسو كانت لوحدها جنب البحيرة، وفجأة اتزحلقت ووقعت بين زرع ومعرفتش تطلع. قعدت تصرخ وتنادي الحقوني أنا وقعت. أصحابها سمعوها، بس الأرنب قال إيه يمكن بتهزر أو بتكذب زي كل مرة. اتأخروا شوية. سوسو فضلت تعيط وتقول أنا بجد مش بكذب، ساعدوني. عدى عصفور طيب سمعها وساعدها لحد ما طلعت. سوسو قعدت تفكر وقالت أنا غلطت عشان كنت بكذب، محدش صدقني لما احتجت مساعدة. راحت لأصحابها وقالت أنا أسفة يا أصحابي، مش هكذب تاني. ابتسموا وقالوا ماشي يا سوسو، إحنا سامحناكي، بس خليكي دايما صادقة. ومن يومها سوسو بقت بتقول الحقيقة على طول، وعاشت مبسوطة مع أصحابها. وقالت الكذب ده حاجة وحشة قوي، أنا عمري ما هكذب تاني أبدا. تصبحوا على خير يا حلوين.